السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام المهدي المنتظر ناصر محمد اليماني آتاه الله علم الكتاب ويعلمكم كيفية تسبيح الجبال والرعد والطير لله الواحد القهار. يقرأ البيان على مسامعكم أحد أنصار وأتباع الإمام المهدي ناصر محمد اليماني، والبيان بتاريخ 18/3 لعام 2010 للميلاد، وعنوان البيان: تسبيح الجبال والرعد والطير لله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إنما سجود الجماد هو التسبيح، وليس أننا نراه يخر كما نخر لله ساجدين، بل هو تسبيح لفظي لا نسمعه ويسمعه الله لمن يشاء، ويسمعه الله لمن يشاء. وعلى سبيل المثال الجبال، فنحن لا نسمعها، ولكن الله أسمع نبيه داود تسبيحها، وقال الله تعالى: وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. صدق الله العظيم. ولكننا لا نسمع تسبيح الجبال، ولكن الله أسمعه داود، غير أن البشر يسمعون تسبيح الرعد تصديقا لقول الله تعالى: ويسبح الرعد بحمده. صدق الله العظيم. وكذلك تسبيح كثير من الأشياء، ولكن منها ما لا يسمع تسبيحه البشر، ومنها ما يسمعونه ولكن لا يفقهوه، تصديقا لقول الله تعالى: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. وكذلك الشجر تسبح لله، ولكنها من الأشياء التي لا يسمع تسبيحها، ومن الأشياء ما يسمع البشر تسبيحه ولكنهم لا يفقهوه، كمثل سماعهم لصوت الرعد، تصديقا لقول الله تعالى: ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء. صدق الله العظيم. وأما الكائن الحي فله حركة في عبادته لربه، كلما يدب أو يطير، وقال الله تعالى: ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. صدق الله العظيم. والمهم هو الفتوى من الله بتسبيح كل شيء، فمنها ما لا تسمعوه ومنها ما لا تفقهوه. وأما كيفية ذلك فهذا شيء يخص الأشياء كما علمها الله كيف تسبحه وكيف تعبده، تصديقا لقول الله تعالى: والطير صافات كل قد علمت صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. صدق الله العظيم. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أخوكم الإمام المهدي ناصر محمد اليماني كان معكم في قراءة البيان أحد أنصار وأتباع الإمام المهدي ناصر محمد اليماني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.